والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الأمر الثاني من الأمور 13 التي يتعرض لها المصنف في المقدمة هو ما يتعلق بالوضع، وفيه جملة من الأبحاث نتعرض إليها تباعا. المبحث الأول: ما هو نوع الربط بين اللفظ والمعنى، حيث لا شك ولا شبهة بوجود رابطة وعلقة بين اللفظ والمعنى، بحيث بمجرد أن نتصور اللفظ ننتقل إلى معناه الخاص، ولا ننتقل إلى أي معنى كان، فهناك علقة ورابطة بين اللفظ والمعنى المخصوص. فما هو نوع هذه العلقة؟ الجواب: توجد لدينا 3 آراء. الرأي الأول ما ذهب إليه سليمان بن عباد الصيمري، حيث قال إن هذه الرابطة والعلقة ذاتية وطبيعية، كالعلقة بين الدخان والنار والشمس والحرارة والضوء وغير ذلك. الرأي الثاني ما ذهب إليه المشهور، وهو أن هذه العلقة ليست ذاتية، ولذلك تتوقف على العلم بها، والجاهل لا ينتقل إلى المعنى. فلو كانت ذاتية لثبتت مطلقة لا تختلف ولا تتخلف، وهذا باطل جزما. ولذلك نقول هي علقة جعلية ووضعية، يعني بجعل الجاعل ووضع الواضع. الرأي الثالث ما ذهب إلى الممازجة بين الرأيين، فقال هي علقة ذاتية من جهة ووضعية جعلية من جهة أخرى. والرأي الصحيح هو ما اختاره المشهور كما ثبت في محله في الحلقات أو أصول المظفر أو غير ذلك. المبحث الثاني: إذا كانت العلقة وضعية وجعلية فمن هو الواضع والجاعل؟ 3 أقوال. القول الأول أن الجاعل هو الله تعالى، وهذا ما ذهب إليه الأشاعرة. القول الثاني ما ذهب إليه البعض، وهو أن كل لغة لها جاعل خاص وواضع خاص باسمه ورسمه وإلى آخره. هذا الرأي طبعا لا نقبله، لو كان هكذا أمر لنقل إلينا ولعرف هذا الشخص وإلى آخره. فالرأي الثالث هو الصحيح، وهو أن الواضع ليس محددا بشخص،
بل كل إنسان يمكن أن يكون واضعا، وذلك لأن الإنسان مدني بطبعه، ومن أجل توفير احتياجاته والتفاهم مع الآخرين اخترع الألفاظ للدلالة على المعاني، وكل مجتمع اخترع ألفاظا خاصة به. المبحث الثالث: ما هو الوضع وما هي حقيقته؟ الجواب: الوضع له معنيان. المعنى الأول هو المعنى المصدري، أي الجعل والتخصيص والتعيين، أي لوحظ بما هو فعل الفاعل. جعل، تخصيص، تعيين، يعني لوحظ فيه شنو؟ وجود فاعل ووجود جاعل ووجود واضع. تعيين، التعيين يحتاج إلى معين. تخصيص، التخصيص يحتاج إلى مخصص. فنلحظ صفة الفاعلية. هذا هو المعنى المصدري. المعنى الثاني هو المعنى الاسم المصدري، أي نلحظ النتيجة. فالوضع هو ارتباط وعلقة بين اللفظ والمعنى، مع غض النظر عن صدورها من جاعل وواضع أو عدم صدورها من جاعل وواضع، بل هو ارتباط وعلقة. الارتباط لا يعني وجود شخص جعل هذا الارتباط. سؤال: من أين نشأ هذا الارتباط؟ طبعا قبل أن نجيب عن هذا السؤال، المشهور اختاروا المعنى الأول. يعني شنو المعنى الأول؟ المعنى المصدري. فعرفوا الوضع بأنه تخصيص اللفظ بالمعنى وجعله بإزائه. فعرفوه بالتخصيص، والتخصيص لوحظت فيه الفاعلية أو لم تلحظ؟ لوحظ. يعني تخصيص، أكو شخص قد خصص، فعرفوه بالمعنى المصدري. أما الآخوند الخراساني فقد عرفه بالاسم المصدري، فقال الوضع هو نحو ارتباط وعلقة بين اللفظ والمعنى. ارتباط سواء صدر من فاعل أو لم يصدر من فاعل. وإذا سألنا الآخوند الخراساني من أين نشأ ذلك الارتباط، فإنه يقول: منشأ هذا الارتباط أمران. الأمر الأول هو التخصيص والتعيين وجعل الجاعل والواضع، وهذا ما يسمى بالوضع التعييني، لأن منشأه وضع الواضع، كالأسماء التي تطلق على الأطفال أو الكتب أو المؤلفات أو غير ذلك. يعني الأب يقول: وضعت اسم علي لابني، فبعد أن يضع لفظ علي لابنه النتيجة ايش راح تصير؟ علقة بين لفظ علي وابنه. فالوضع ليس هو التخصيص، الوضع هو العلقة بين اللفظ والمعنى، ولكن منشأه
التخصيص فيكون وضعا تعيينيا. الأمر الثاني الذي هو منشأ ثاني للوضع هو كثرة الاستعمال. كما لو استعملنا لفظا بقرينة في معنى معين، ولكن بمرور الأيام وبسبب كثرة الاستعمال حصل أنس ذهني بهذا اللفظ، بحيث كلما سمع اللفظ انتقلنا إلى المعنى، كما في ألفاظ العبادات كالصلاة والصوم، إذ لم يعهد من الشارع أنه قال وضعت لفظ الصلاة لهذا المعنى حتى يكون وضعا تعيينيا، بل من كثرة الاستعمال في الآيات والروايات حصل أنس بين لفظ الصلاة والمعنى المخصوص، وهذا ما يسمى بالوضع التعيني. سؤال: لماذا عدل الآخوند الخراساني قدس سره من تعريف المشهور للوضع بالمعنى المصدري ونقله إلى الاسم المصدري؟ لماذا غير التعريف؟ الجواب واضح، وذلك لأنه بناء على تعريف المشهور للوضع بالمعنى المصدري قد لوحظ فيه حيثية شنو؟ وجود فاعل وواضع، فيكون خاصا بالوضع التعييني وليس شاملا للوضع التعيني، لأن الوضع التعيني ليس بجعل الجاعل ووضع الواضع، فلا يصح تقسيم الوضع إلى تعييني وتعيني بناء على تعريف المشهور للوضع، لأن عرفوه تخصيص اللفظ بالمعنى، بينما الوضع التعيني ليس فيه تخصيص لللفظ بالمعنى، بل هو تخصص بسبب كثرة الاستعمال. ولذلك عدل الآخون وعرف الوضع بالعلقة والرابطة والارتباط بين اللفظ والمعنى، وهذا الارتباط كما هو موجود في الوضع التعييني هو موجود في الوضع التعيني، ولا علاقة لنا بمنشئه صدر من جاعل وواضع أو لم يصدر، المهم هو نوع ارتباط بين اللفظ والمعنى. ولذلك على تعريف الآخر يصح تقسيم الوضع إلى تعييني وتعيني. تعريف الآخر من المجاز ولا الوضع، لأن المجاز يهم ولقى بين اللفظ والمعنى. الجواب: أردت أن أترك هذا الجواب للتطبيق. الآخر قال هو نحو ارتباط، لم يقل ارتباط، ليس كل ارتباط، وإنما نحو ارتباط، أي ذلك الارتباط القوي الذي يؤدي إلى تبادر المعنى، وهذا إنما يكون في الحقيقة وليس في المجاز. المبحث الرابع: ما هي أقسام الوضع؟ خلينا نقرأ هذا ثم ننتقل إلى الرابع. قال: الأمر الثاني. طبعا رأسا دخل في المبحث الثالث: ما هو تعريف الوضع؟ قال: الوضع هو نحو اختصاص لللفظ بالمعنى. وبما أنه قال اختصاص ولم يقل تخصيص، إذن عرفه بالمعنى المصدري أو الاسم المصدري.
الاسم المصدري، أي لم نلحظ فيه حيثية الصدور من الفاعل، لا هو اختصاص. هسه هذا الاختصاص من أين نشأ؟ لا علاقة لنا به، هو نحو اختصاص لللفظ بالمعنى. طبعا لماذا قال النحو؟ لأنه ليس كل اختصاص يسمى وضعا، وإنما هو الاختصاص والعلقة القوية المؤدية إلى التبادر. وهذه الواو تفسيرية، ونحو ارتباط خاص بينهما، يعني بين اللفظ والمعنى. سؤال: من أين ينشأ ذلك الاختصاص والارتباط؟ قال: ناش من تخصيصه، يعني تخصيص من اللفظ، من تخصيص اللفظ به يعني بالمعنى تارة. هذا النوع الأول، وهو الوضع التعييني، تخصيص تعييني. ومن كثرة استعماله، يعني استعمال اللفظ فيه يعني في المعنى تارة أخرى، وهو الوضع التعيني. وبهذا المعنى، يا معنى لا بهذا المعنى يعني تعريف الوضع بأنه اختصاص وارتباط، بعبارة أخرى المعنى الاسم المصدري. وبهذا المعنى الاسم المصدري وهو الاختصاص والارتباط صح تقسيم الوضع إلى التعيين والتعين. هذا تعريض بتعريف المشتق، لأن تعريف الوضع بالمعنى المصدري وهو التخصيص لا ينقسم إلى تعين وتعيين، بل يختص بالتعيين. بينما على تعريفنا وهو الاسم المصدري اختصاص، والاختصاص مهما كان منشأه فيكون شاملا للوضع التعيني والوضع التعييني. لا، قال: وبهذا المعنى صح تقسيمه إلى التعيين والتعين، كما لا يخفى بخلاف تعريف المشهور. ولذلك عدلنا من تعريف المشهور إلى هذا التعريف. ثم المبحث الرابع. المبحث الرابع: ما هي أقسام الوضع؟ بلي، وهو لا، الآخوند يرى عكس ذلك. الآخوند يقول العلة شيء والمعلول شيء آخر، يعني لدينا وضع وهو انتقال الذهن من اللفظ إلى المعنى، ولدينا علة لذلك. يقول العلة هي المنشأ وليست هي الوضع، وإنما المعلول هو الوضع، وهو حصول الارتباط والعلقة بين اللفظ والمعنى. الوضع ما هو وجود علاقة بين اللفظ والمعنى. زين، هذه العلاقة بين اللفظ والمعنى التي هي الوضع على رأي الآخر، ما هي علتها؟ من أين جاءت؟ ما هو منشأها؟ هو يرى أن المنشأ إما التعيين وإما كثرة الاستعمال. ولذلك نسألكم سؤال: كثرة الاستعمال هي الوضع أم تؤدي إلى الوضع؟ تؤدي إلى الوضع. كثرة الاستعمال ليست وضعا، كثرة الاستعمال ليست وضعا، وإنما كثرة الاستعمال تؤدي إلى الوضع. لذلك كلام الآخوند أدق وأفضل. ما هي أقسام الوضع؟ مقدمة: الواضع في عملية الوضع يحتاج إلى أن يلحظ ويتصور اللفظ، وكذلك يحتاج
إلى لحاظ وتصور المعنى، فما لم يلحظ اللفظ وما لم يلحظ المعنى لا يمكنه أن يقوم بعملية الواو. طبعا كلامنا من الآن فصاعدا في الوضع التعييني وليس في الوضع التعيني، ولذلك يحتاج إلى لحاظ اللفظ ولحاظ المعنى. كما في الاستعمال، فإن المستعمل إذا أراد أن يستعمل لفظا في معنى فلا بد أن يتصور اللفظ ويتصور المعنى ثم يستعمل اللفظ في المعنى. إذن الوضع أو الاستعمال كلاهما مشروط بلحاظ وتصور اللفظ من جهة ولحاظ وتصور المعنى من جهة أخرى. وكلامنا فعلا ليس في الاستعمال، وإنما كلامنا في الوضع. في الوضع الواضع بما أننا اشترطنا عليه أن يتصور اللفظ والمعنى، نقول تصور اللفظ أو المعنى على نوعين. النوع الأول تصوره بنفسه، أي أن الواضع يتصور اللفظ بنفسه، نفس اللفظ، أو يتصور المعنى ذاته ونفسه، لا أنه يتصور شيئا آخر يحكي عنهما، لا، بل يتصور اللفظ بعينه ويتصور المعنى بعينه. كما لو تصور كلمة ضرب، هاي الكلمة متكونة من الحروف الثلاثة والحركات الثلاثة، ضرب بعينها، فهذا تصور لللفظ بنفسه. أو تصور معنى زيد بخصوصه، فهذا تصور للمعنى بنفسه. هذا هو النوع الأول. النوع الثاني تصوره بوجهه وعنوانه، أي لا يتصور اللفظ مباشرة ولا يتصور المعنى مباشرة، وإنما يتصور عنوانا جامعا كليا يكون حاكيا ومرآة لذلك اللفظ والمعنى. فمثلا لا يتصور كلمة ضرب بنفسها، وإنما يتصور صيغة فعل، ويقول صيغة فعل تدل على الفعل الماضي، وهذه الصيغة عامة وجامعة. المن جامعة؟ القتل، أكل، شرب، ضرب إلى آخره. فيجعل هذا اللفظ الكلي مرآة حاكية عن أفراده، ومن جملة هذه الأفراد ضرب. فضرب تصورناه بنفسه أم بوجهه؟ بوجهه، يعني بعنوانه الحاكي عنه. وكذلك في قضية الابتداء بالسير أو الابتداء بقراءة الكتاب أو الابتداء بالدرس، هذه كلها مصادق علم، كلها مصادق للمفهوم الكلي للابتداء.
فإذا لاحظنا الابتداء بالدرس بخصوصه هذا تصور للمعنى بنفسه. أما إذا لاحظنا مفهوم الابتداء الذي هو مفهوم كلي وجعلناه حاكيا عن مصادقه، ومن جملة المصادق الابتداء بالدرس، فهنا تصورنا الابتداء بالدرس لكن لا بنفسه وإنما بوجهه، يعني بعنوان حاك عنه. مثال آخر، لو تصورنا زيد بنفسه هذا تصور لزيد بنفسه، لكن لو تصورنا الإنسان وجعلنا مفهوم الإنسان حاكيا عن زيد وبما هو مرآة لزيد فهذا تصور بوجهه. إذن لحاظ وتصور اللفظ أو المعنى على نوعين، إما بنفسه وإما بوجهه. وكلامنا حاليا يقع في تصور المعنى لا في تصور اللفظ. مو قلنا يراد يتصور اللفظ ويراد شنو يتصور المعنى؟ أما تصور اللفظ فيأتي في الأبحاث اللاحقة. كلامنا الآن عن تصور المعنى. فنقول المعنى المتصور، المعنى الذي يتصوره الواضع، لا يخلو عن حالتين، فهو يعني المعنى الملحوظ إما أن يكون كليا لا يمتنع صدقه على كثيرين كمفهوم الإنسان الكلي، وإما أن يكون معنى جزئيا يمتنع صدقه على كثيرين. ولا توجد حالة ثالثة، هي قسمة ثنائية، إما أن يمتنع صدقه على كثيرين وإما لا يمتنع صدقه على كثيرين، ولا توجد حالة ثالثة. وكل من هاتين الحالتين لها قسمان بلحاظ الوضع، فيكون مجموع الأقسام عندنا حالتان وكل حالة لها قسمان، فمجموع الأقسام 4، فلدينا 4 أقسام هي كالتالي: القسم الأول أن يلحظ الواضع مفهوما كليا وليس جزئيا، ويضع اللفظ بإزاء ذلك المعنى والمفهوم الكلي، وهذا ما يسمى بالوضع العام والموضوع له العام. سبب التسمية: لماذا هو وضع عام؟ الجواب: لأن الواضع لاحظ مفهوما كليا فهو وضع عام. لماذا الموضوع له عام؟ وذلك لأن الواضع وضع اللفظ بإزاء ذلك المعنى العام، لذلك المعنى العام لا لمصادقه، ولذلك هو وضع عام وموضوع له عام. كأسماء الأجناس، أسماء الأجناس كلها من الوضع العام والموضوع له العام. هذا القسم الأول. القسم الثاني
أن يلحظ الواضع معنى ومفهوما كليا، ولكنه لا يضع اللفظ لذلك المعنى الكلي، وإنما يضع اللفظ لمصداقه. فهو تصور المعنى العام الكلي، ولكنه وضع اللفظ علما للمصادق والأفراد، وهذا ما يسمى بالوضع العام والموضوع له الخاص. لماذا هو وضع عام؟ تصور معنى كليا. لماذا الموضوع له الخاص؟ لأنه وضع اللفظ للأفراد ولم يضع اللفظ للمعنى الكلي. القسم الثالث مثاله قالوا الحروف، المعاني الحرفية، فإن الواضع يتصور ويلحظ مفهوما كليا وهو مفهوم الابتداء، ولكنه لا يضع اللفظ لذلك المفهوم الكلي، وإنما يضع اللفظ لمصادقه، وهي الابتداء بالسير، الابتداء بالدرس، الابتداء بالقراءة وغير ذلك. القسم الثالث أن يلحظ الواضع معنى خاصا وجزئيا وليس كليا، ويضع اللفظ لذلك المعنى الخاص والجزئي، وهذا ما يسمى بالوضع الخاص والموضوع له الخاص. أما كونه وضعا خاصا فلأنه تصور معنى جزئيا وخاصا، أما كون الموضوع له خاص فلأنه وضع اللفظ علما لنفس المعنى الخاص، فهو وضع خاص والموضوع له الخاص. كالأعلام الشخصية، فأنت تتصور اللفظ الخاص قبل أن تتصور اللفظ الخاص، تتصور المعنى الخاص وهو ولدك، معنى خاص، وتجعل لفظ علي لولدك لهذا المعنى الخاص، فهذا وضع خاص والموضوع له خاص. طبعا إذن الوضع العام أو الوضع خاص لماذا يكون تارة عام وتارة خاص؟ ما هو المنشأ فيه؟ المنشأ هو المعنى المتصور. إن كان المعنى المتصور كليا فهذا وضع عام، وإن كان المعنى المتصور جزئيا فهذا وضع خاص. القسم الرابع أن يلحظ معنى جزئيا، فايش راح يصير الوضع؟ وضع خاص، ولكنه لا يجعل اللفظ لهذا المعنى الخاص، وإنما يجعله للكل الشامل لهذا الخاص. يعني يتصور معنى زيد الذي هو معنى خاص، ولكنه يضع اللفظ ليس لزيد، وإنما يضع اللفظ للمعنى الكلي المنطبق على زيد كمعنى الإنسان، وهذا ما يسمى بالوضع الخاص والموضوع له العام. لماذا هو وضع خاص؟ لأنه تصور معنى جزئيا. لماذا الموضوع له عام؟ لأنه وضع اللفظ ليس للخاص، وضعه للعام. هذه أقسام 4، والبحث عن هذه الأقسام 4
يقع في مقامين. المقام الأول مقام الثبوت والإمكان، والمقام الثاني مقام الإثبات والوقوع. أما المقام الأول وهو الثبوت والإمكان، فأي هذه الأقسام الأربعة ممكن ومعقول، وأيها مستحيل؟ الجواب: أما القسم الأول يعني الوضع العام والموضوع له العام، فهو ممكن ومعقول بالإجماع ولا خلاف فيه، وخير دليل على الإمكان الوقوع، ومثاله أسماء الأجناس. وكذلك القسم الثالث اللي هو شنو؟ الوضع الخاص والموضوع له الخاص، فهو ممكن ومعقول بالإجماع، وخير دليل على الإمكان الوقوع، وهو الأعلام الشخصية. أما القسم الثاني اللي هو شنو القسم الثاني؟ الوضع العام والموضوع له الخاص، فقالوا أيضا هو ممكن وإن اختلفوا في وقوعه كما سيأتي. أما القسم الرابع فقالوا هو مستحيل. لماذا القسم الثالث والأقسام الأول والثاني والثالث كلها ممكنة، لكن القسم الرابع شنو؟ مستحيل. وذلك لأنه في القسم الأول والثالث الوضع العام والموضوع له العام، الوضع الخاص والموضوع له الخاص، فالمعنى الموضوع له اللفظ متصور بنفسه، فهو ليس مجهولا، متصور بنفسه، فالوضع ممكن. في الوضع العام والموضوع له العام شو تصورنا الكلي، ووضعنا اللفظ لذلك الكلي، فالكلي تصورناه بنفسه. في الوضع الخاص والموضوع له الخاص تصورنا معنى زيد ووضعنا له لفظ زيد، فتصورنا المعنى بنفسه. وكذلك القسم الثاني أيضا تصورنا المعنى، وإن كان تصورنا للمعنى لا بنفسه بل بوجهه، لكن ذلك لا يضر. وذلك لأنه في القسم الثاني اللي هو الوضع العام والموضوع له الخاص تصورنا الكلي ووضعنا اللفظ للجزء والفرد والمصداق، فالمصداق متصور في نفسه أم ليس متصورا بنفسه؟ متصور بنفسه أم لا؟ ليس متصور بنفسه، لأننا لم نحضر الجزء والمصداق، وإنما أحضرنا إلى أذهاننا المعنى الكلي، ولكن هذا الجزء متصور بوجهه، أي بالعنوان الكلي الحاكي عنه، وتصوره بوجهه يكفي أو لا يكفي؟ يكفي للوضع. فالأقسام الثلاثة الأول والثالث فيها تصور بنفسه، أما القسم الثاني فهو تصور بوجهه، ولا يضر ذلك، المهم أنه متصور وليس مجهولا مطلقا، سواء تصورناه بنفسه أم بوجهه. بخلاف القسم الرابع، فإن القسم الرابع لا هو متصور بنفسه ولا بوجهه، ولذلك يكون مستحيلا. توضيح ذلك:
في القسم الرابع نحن تصورنا الجزء والفرد، نريد أن نضع اللفظ علما للكل العام. فالكل العام الذي نريد أن نضع اللفظ له هل هو متصور بنفسه؟ هل هو متصور بنفسه؟ الجواب كلا، لأن الفرض أننا تصورنا المصداق ولم نتصور الكلي، فالموضوع له وهو الكلي لم يتصور بنفسه. إذن هل هو متصور بوجهه وما يحكي عنه؟ الجواب كلا. ليش كلا؟ لأن الكلي له صلاحية الحكاية عن الفرد، أوسع من الفرد فيحكي عن الفرد، والعكس ليس صحيحا، فالفرد لا يحكي عن الكلي، ليس عنوانا حاكيا عن الكلي. لذلك قال الفرد لا يحكي عن الأفراد الأخرى ولا يحكي عن المفهوم الكلي الشامل له. أما عدم حكايته عن الأفراد الأخرى فلأن الأفراد الأخرى مباينة لهذا الفرد، والمباين لا يحكي عن ما يباينه، فالفرد لا يحكي عن فرد آخر لأنه بينهما تباين. ولا يصلح كذلك أن يحكي عن من؟ عن الكلي، لأن الكلي يحكي عن الفرد لكن الفرد لا يحكي عن الكلي. ولذلك لا يصلح أن نقول الإنسان زيد، لكن نستطيع أن نقول زيد إنسان بالحمل الشائع. إذن القسم الرابع مستحيل، لأن الموضوع له ليس وهو المعنى الكلي، لا هو متصور بنفسه لأن الفرض أننا تصورنا الجزئي، ولا هو متصور بوجهه لأن الجزئي ليس حاكيا عن الكلي. طبعا أضافوا هنا قالوا لماذا لا يكون حاكيا عن الكلي؟ قالوا لأن الفرد بشرط الشيء، لأن الفرد بشرط شيء بخصوصياته الفردية، أما الكلي فهو لا بشرط، وبشرط شيء لا يحكي عن الله بشرط لأنه قسيم له، لأن الماهية المهملة لحاظها إما بشرط شيء أو بشرط لا أو لا بشرط، فبشرط شيء قسيم لله بشرط، فكيف يكون حاكيا عنه؟ ولذلك القسم الرابع مستحيل. تطبيق العبارة يأتي والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. لا لا لا، هذا لا نقبله من شيء. لا بشرط مقسمه. لا بشرط، يعني ما هي المهملة لو ذكر هذا بشرط شيء، هذا بشرط لا ولا بشرط، هذه كل